Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Bestseller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. أنتم مرتاحين، ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Bestseller على 01 44 55 55. وأهم شيء إنه بيوصل الغرض لعندكم معقم 100% ومن دون أي كلفة توصيل إضافية. Ageless Wonder هي مكنة بتشتغل على الذبذبات أو electric pulse، بتنحط على الوجه لشد الترهلات، إزالة التجاعيد، إعادة ترميم البشرة وشد عضلات الوجه. فينا نحطها على الخد الأعلى والخد الأسفل، تحت العين، على الجبين وكمان على الدقن. بدكم بس تحددوا الوقت من 5 ل 20 دقيقة حسب انتو كيف بتقرروا، 5، 10، 15 أو 20 دقيقة. لازم تحددوا قوة الذبذبات يلي بتتراوح من 1 ل 30. بيجي مع ال machine gel خصوصي لنحطه على ال pulse pairs عند الاستعمال. بيركب لها بطاريات triple A عدد 2 ومع كيس لنضب المكنة بترتيب، وسعرها بس 58 ألف ليرة ومكفولة لمدة سنة. اتصلوا على Bestseller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. في كتير أوقات بيصير عنا أوجاع بالمفاصل أو حتى بيصير في أصوات بالمفصل لأنه بيكون الغضروف منشف. الحل هو Reflex كريم لكل الناس يلي بيعانوا من مرض التكلس، النشاف بالعمود الفقري، الظهر أو الرقبة. الحل الطبيعي الوحيد هو Reflex كريم. هالمستحضر مكون من زيت الصنوبر، الصبير ومادة ال allantoin. Reflex كريم كفيل بإعادة ترميم الخلايا الغضروفية، تنشيطها وتجديدها. مادة الإلاستين والكولاجين بخلوا الغضروف سميك وخلايا متماسكة ليقدر يعطينا على طول انزلاق ورياحة بالمفصل وما نعود نحس بأوجاع عند الحركة. لكل يلي بيمارسوا رياضة وبيتعرضوا لوقعات وكدمات قوية فيهم يستعملوا Reflex كريم ليتجنبوا المشاكل الغضروفية والتكلس. قبل ما تجربوا كل الحلول جربوا Reflex كريم لأنه طبيعي 100%. هالمستحضر فيكم تحصلوا عليه ب 68 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Bestseller على 01 44 55 55. قد ايه بنتمنى يكون عنا معدة وبطن flat، بس هيدا من دون شغل كتير، عذاب، نوادي رياضية ورجيم كمان. بس مع Vibro Belt الجديد انحلت هالمشكلة. Vibro Belt كتير قوي وسريع، بيبرم موتوره بسرعة تيعطينا النتيجة يلي بدنا إياها، والنتيجة هي تكسير كل الدهون من المنطقة يلي بنحطه عليها، شد العضل وإزالة الترهلات تيصير عنا الجسم يلي على طول بنحب إنه يكون عنا إياه. Vibro Belt فينا نستعمله نحن وعم نحضر TV أو نحن وعم نقرا بالتخت أو حتى نحن وعم نسمع موسيقى بحيلا محل بالبيت أو بالمكتب. كما فينا نستعمله على منطقة الأرداف كمان لمدة 10 دقايق كل يوم. Vibro Belt فيكم تحصلوا عليه ب 148 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Bestseller على 01 44 55 55. إذا شعرنا frisé وعم بعذبنا تنملسه أو بدنا نعمل brushing بسرعة لأن إجينا مشوار ضروري ومش قادرين نروح عند الحلاق، هالفرشاية هي الحل. Straight Pro على الكهرباء ومصنوعة من أجود أنواع السيراميك، بتحمى كتير بسرعة وفينا نقوي أو نخفف حرارتها مثل ما بدنا، وأكيد فيها LCD screen تنحط الحرارة يلي بتناسب نوع شعرنا، وفيها توصل لل 230 درجة. يعني قد ما يكون الشعر صعب تمليسه، هال Straight Pro بتقوم بالمهمة وشعرنا بيملس بسرعة. فيكن تحصلوا عليها ب 68 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Bestseller على 01 44 55 55. كلنا هلا همنا كيف بدنا نعقم اغراضنا الموجودة عنا او يلي عم نجيبهم جديد وبدنا نفوتهم على البيت. هال nano steam gun بيقدر يقوم بالمهمه على اكمل وجه وبكتير سهولة. ما الا نحط السائل المعقم بال container وندوره، بضوي ضوء نانو وبنبلش نعقم، واكيد مزود ب réglage لنتحكم بقوة البخار. بيعقم مساحات كبيرة بوقت قصير، والبخار بيتغلغل بالزوايا والفتحات لحتى ما نضل خايفين من شيء. هال nano steam gun بخلينا مطمنين بالنا وحيلا شخص قادر يستعمله. وهلا العرض، أول شيء بيجي معه فوطة للتمسيح، تاني شي بيجي معها قنينتين معقم، كل وحدة لتر، very friendly وما بيضايق ابدا الشخص يلي عم برش. وتالت شي مكفول لمدة سنة، ورابع شي بيوصل لعندكم free delivery. فيكم تحصلوا عليه ب 295 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان. اتصلوا على بستسلر على 01 44 55 55. مين منا ما بحب يعمل مساج، وكتير اوقات بنضطر نروح على نوادي خصوصي، بس مع self massager ما بقى نعطل هم هالموضوع. وحتى اذا ما كان في حدا حدنا صار فينا نقضي حالنا بحالنا بحيا وقت كمان وبالقوة يلي بتناسب جسمنا. كتير اوقات بنحس باوجاع او بكتير stress او بكتير تعب كمان. مع self massager فينا نستعملها على الرقبة، على الظهر، على الكتف، على الخصر وعلى الارداف، يعني بمختصر فينا نستعملها على كل الجسم. وكمان هالآلة فينا نستعملها بالبيت، بالمكتب، وين ما كان. مزودة ب infrared، كما انها كفيلة بتحسين الدورة الدموية. اهم شيء انه ما لها صوت وما بتلبد ابدا. self massager بتحصلوا عليها ب 125 الف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على بستسلر على 01 44 55 55. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على بستسلر على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. ومنذكر انه كل الاغراض اللي بيوصلوا لكم بيكونوا معقمين 100%. تابعونا دايما على MTV.